السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في لا فيديو اللي فاتت شفنا هاد لا بروبوزيسيون في البارتي سي اللي هي سويت دو لا فورم ال 1 بلس ا ايكال اف تاع ال 1. شفنا لا بروبوزيسيون ودرنا لها ليكزومبل. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لابليكاسيون، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نخدموا واحد لا سويت بطروا غادي نوتيليو هاد لا سويت هادي بطروا ميثود، الميثود الاولانيه والميثود الثانيه والميثود التاليه، الميثود الثالثه. نرجعوا دابا لابليكاسيون. دونك في لابليكاسيون شنو قالوا لنا سوا اف لا فونكسيون نيميريك ديفينيسيون لانترفال اي اللي هو لانترفال فيرمي دو 3 بار اف دو اكس ايكال اكس كاري بلس 4 على 2 اكس. دونك اون اف دو اكس هي شنو؟ هي اكس او كاري بلس 4 على 2 اكس، وعطاونا لانترفال علاش غنخدمو اللي هو لانترفال فيرمي دو 3. مزيان، نمشيو لا كيستيون. البروميير كيستيون قالوا لنا مونطري كو لا فونكسيون اف اي ستريكتومون كرواسونت سور اي. دونك هنايا غنوتيليزي اف بريم، غادي نمونطري هذا ولا نقول علاش اف غتكون ديريفابل، علاش لان اللي بغيت نوتيليزي لا فونكسيون ديريفي. دونك on a f est une fonction rationnelle. Donc, puisque f est une fonction rationnelle, alors il est غادي تكون ديريفابل على ار اطوار، لان لونسومبل ديفينيسيون تاع هذه على اطوار. حنا خدامين غير على لانترفاليه. دونك اون بارتيكولي غادي تكون ديريفابل على هاد لانترفاليه. دونك علاش غتكون ديريفابل على لانترفال؟ لانها مديفينيه في داك لانترفال، اي ديريفابل سور اي. دونك بيسكو اف اي ديريفابل دونك غادي تكون كونتينيو. دونك اف كونتينيو سور اي. هاد كونتينيو زدت لانني غنحتاجها في بارمي لي كونديسيون تاع هاد لا بروبوزيسيون هادي. كاينه لا كونتينيويتي. لاحظت معايا تما قالوا لنا سوا اف اون فونكسيون كونتينيو. دونك داكشي علاش قلت كونتينيو، علاش غتكون كونتينيو؟ لانها ديريفابل. مزيان، دونك غندير سوا اكس ابارتيال لاي اللي هو 2 3 on a f prime de x égal. دونك الا لاحظتوا هذه كتكتب على شكل او على في. او على في، لا ديريفي تاع او على في هي او بريم. دونك غنمشي ل او غندير ليها لا ديريفي فوا في موان دابا هذيك الاو غادي نخليها فوا شنو؟ فوا في نديرو ليها بريم لو تو على في او كاري. مزيان، لا ديريفي تاع اكس كاري بلس 4 هي 2 اكس فوا 2 اكس موان لا ديريفي تاع 2 اكس هي 2 و اكس كاري بلس 4 ها هي لو تو على 2 اكس لو تو او كاري. دونك 2 اكس فوا 2 اكس هي 4 اكس كاري. غادي نديفلوبي بديك موان 2 تعطينا موان 2 اكس كاري موان 8 لو تو على 2 اكس لو تو او كاري. دونك هنا غتعطينا 4 اكس كاري موان 2 اكس كاري هي 2 اكس كاري موان 8 لو تو على 2 اكس لو تو او كاري. لاحظتوا هنا كاينه 2 وكاينه هنا 2، دونك نقدر نفاكتوريزي ب 2. دونك غتعطيني اكس كاري موان 4 لو تو على 2 اكس لو تو كاري. مزيان، دونك غنمشي نشوف لو سين تاع اف بريم. اون ما تنساوش راه اكس ابارتيان لانترفال، خدينا اكس لانترفال فيرمي دو 3. دونك هادشي امبليكا شنو؟ هادشي غيعطينا بان اكس راه سوبيريور ايكال 2. مزيان، علاش ما درتش انفيريور 3؟ لانني ما غاديش نحتاجها. مزيان، دونك اش غندير هنا؟ غنفرع او كاري، غندير هادشي كامل بوزيتيف وغنرفع او كاري. دونك راه رفعت او كاري هنا غتعطينا 4 وهنا غتعطينا اكس كاري.
مزيان. دونك اكس كاري موان 4 كي دايره، هاد الكات غندي على هاد الجهه تعطيني اكس كاري موان 4 كي دايره بوزيتيف. مزيان. اي اون اف بريم دو اكس ايكال 0. الا رديتو المال في لا كيسيون قالوا لنا اف ستريكتومون، هنايا لا ديريفي لقيتها بوزيتيف ماشي ستريكتومون بوزيتيف. دوك شوفوا معايا شنو غندير. فوقاش غتكون اف بريم ايكال 0؟ غتكون اف بريم ايكال 0 الا كان الدينوميناتور لا ديفيرون دو 0، الا كان النوميناتور ايكال 0. هنا دو راه ما كتساوي 0، دونك غتبقى لنا سي سولمون سي اكس كاري موان 4 ايكال 0. معنى اخر فوقاش غتكون هادي ايكال 0 فوقاش سي اكس ايكال 2 ولا موان 2، ولكن ردوا البال هنا راه ما كايناش موان 2، دونك غتعطينا اكس ايكال 2. في الحقيقه خصني نكتب هنا او اكس ايكال موان 2. علاش؟ لان لي سوليسيون هذه هي 2 او موان 2. علاش ما درتش موان 2؟ لانني خدام غير في الانترفال هذا. مزيان. دوك اش كتلاحظوا؟ اف بريم كتانولا في واحد النومبر فيني، كتانولا غير في 2. دونك انا شوفوا معايا كيدير هادشي بوزيتيف وهادشي ستريكتومون بوزيتيف. دونك اش كيعطينا هادشي؟ غيعطينا بان اف بريم راه بوزيتيف. مزيان. دونك هادشي ما كيخولش ليا نقول بان اف راه ستريكتومون كرواسونت، غنقول بان اف راه كرواسونت. دابا علاش عندي الحق نقول بان اف الي ستريكتومون كرواسونت؟ علاش؟ لان اف بريم على هاد لانترفال هذا كتانولا في واحد النومبر فيني، كتانولا غير في 2. دونك عندي الحق نقول راه ستريكتومون كرواسونت، اخا لا ديريفي غير بوزيتيف كتانولا غير في 2. دونك عندي الحق نقول راه ستريكتومون كرواسونت. الوغ شنو؟ دونك شنو لقينا في الاخر؟ لقينا بان اف بريم دو اكس راه بوزيتيف بوغ توت اكس ابارتيان لاي، و كتانولا فوقاش سي سولمون سي اكس ايكال 2. دونك عندي الحق نقول راه ستريكتومون كرواسونت. دو اف اي ستريكتومون كرواسونت سور اي. مزيان. قال لك بو اون ديدوير كو ليماج تاع اي اي تانكلو دون اي. دونك اي اون اف دو اي ما غندير والو غير عوض لانترفال اي. دونك كي دايره اف على هاد لانترفال، على هاد لانترفال راه ستريكتومون كرواسونت او كونتيني، ستريكتومون كرواسونت او كونتيني. دونك ما غادي نقلب ما والو. دونك غنطبق داك الطابلو اللي درنا شحال هادي في الكور تاع لا كونتينيتي. دونك هنا عندي 2 داخله، غندير ليماج تاع 2 وغنخليها داخله، وعندي 3 هنا داخله في ابارتي لانترفال، دونك غندير ليماج تاع 3. علاش ما قلبتش؟ لان من هنا لهنا شنو علاش عندي الحق نطبق هادشي؟ كار اف اي كونتينيو اي ستريكتومون كرواسونت سور لانترفال اي. داكشي علاش عندي الحق ندير هادشي. مزيان. شنو هي ليماج تاع 2؟ ليماج تاع 2 هي 2 او كاري بلس 4 على 2 فوا 2، و ليماج تاع 3 هي 3 او كاري بلس 4 على 2 فوا 3. هنا غتعطينا 4 معنى اخر، غتعطينا 8 سور 4 اللي هي 2، وهنا غتعطينا 9 بلس 4 اللي هي 13 على 6. مزيان. الا رديتو معايا دابا هادي كتساوي 2 شي حاجه، هذيك 13 سور 6 2 شي حاجه صافي. دونك الا لاحظتوا معايا هاد الشيء راه يتانكلو في هاد لانترفال هذا. دونك شنو؟ دونك اف دو اي ما تنساوش راه هذا هو اي يتانكلو دونك. مزيان. لقينا هاد لانترفال راه ضمن هذا. مزيان. دوك حنا جاوبنا على لا كيسيون الاولى. ندوزو دابا لا كيسيون الثانيه. خلنا الصفحه جديده باش نخدم مرتاح. لا كيسيون تنقول لك اون كونسيدير لا سويت اي انديفيني بار، عطاونا الي 0 دونك عندنا الي 0 هي 5 سور 2 اي لا سويت عندنا الي ان بلس 1 ديفيني بهاد لا فورم هادي ولا بهاد الصيغه هادي هي اف تاع الي ان. هادشي بوغ توت ان ابارتيان الان. لا سويت عندنا مديفيني على ان كامله ابارتيان دو 0. مزيان. نمشيو للبتيت ا. قالوا لنا مونطريو، نحاولوا نمونطريو
ديك لا بروبوزيسيون باش نمونطريوها بالريكيرونس. دونك مونطرون بار ريكيرونس كو pour toute n appartient à n. شنو عطاونا تما؟ عطاونا يو لي ان كومبري اونتر دو. معنى اخر هي هاد، انا رجعتها لانترفال. معنى اخر ابارتي لانترفال اي. انا ما تنساوش لانترفال اي راه هو دو طرون. مزيان، هذيك يو لي ان كومبري او ايغال بين دو 3 هي ابارتي لانترفال، هي يو لي ان ابارتي لانترفال اللي هو اي. مزيان، دوك اول حاجه كنديروها هي لينيسياليزاسيون ولا لا فيريفيكاسيون. دونك اول حاجه ممكن اول عدد ممكن نديرو هنا ولا اصغر عدد ممكن نديرو هو الزيرو. دونك قلنا الو زيرو شحال كيساوي؟ كيساوي عطيه هو 5 سور 2، وهاد 5 سور 2 راه ابارتي لانترفال دو 3 اللي هو اي. الوغ شنو؟ الوغ هاد لا بروبوزيسيون هادي مالها يو لي ان ابارتي مالها اي فغي pour n égale à 0. مزيان، انا غندوزو لي بوتيس تاع الريكيرونس. شنو كندير هنايا؟ كندير سوا ونشوف هنا ان ابارتيان لين سوا ان ابارتيان ان. دونك غادي نسيبوزيو سيبوزون كو غادي نسيبوزي كو يو لي ان ابارتيان ل اي. واشنو غادي نمونطري؟ يمونطرون كو نحاولوا نمونطريو غتمشي لهاد لا بروبوزيسيون فيما لقيتي ان عوضه ب ان بلس 1. دونك غتعطيني يو لي ان بلس 1 ابارتيان ل اي. ماشي، ما تنساوش راه عندنا هادي، عندنا اف تاع اي انكلو دون اي. المعنى تاع هادي، المعنى تاعها هي هادي شنو غنكتب هنا؟ pour tout x appartient ل i قلنا شنو؟ قلنا if du x appartient لانترفال i. مزيان، هادشي صحيحه pour tout x appartient ل i. ما تنساوش راه عندنا هادي راه سيبوزيتها، دونك عندي الحق نستعملها. قلنا يو لي ان appartient لانترفال i. دونك غنستعمل اش كيعني هادشي؟ غادي نوتيليزي هادشي كيعني بان ليماج عندنا يو لي ان ابارتيان. هذه صحيحه، دونك هادي عندنا هذه هي لا ديفينيسيون تاع هادشي. دونك بويسكو هذه فري دونك هذه حتى هي غتكون فري. هذه فري اش كتقول لنا هذه؟ بان بوغ توت اي حاجه ابارتيان ل اي ليماج تاعها غتكون ابارتيان ل اي. اون بارتيكولي غتكون راه عندنا غنطبقها على يو لي ان. دونك ليماج تاع يو لي ان دابا يو لي ان هي اكس هنا، دونك يو لي ان غتكون ليماج تاع يو لي ان غتكون ابارتيان ل اي. وشنو هي ليماج تاع يو لي ان؟ راه هي يو لي ان بلس 1 هي هادي. دونك يو لي ان بلس 1 ابارتيان لانترفال اي. دوك انا مونطريت هادي. شنو بقى لنا؟ كونكليزيون. كونكليزيون شنو نقولوا؟ نقدر نكتبوا الور دابري لو برانسيب تاع الريكورونس قلنا. دونك كونكليزيون بوغ توت ان ابارتيان لان يو لي ان راه ابارتيان لانترفال اي. معنى اخر، المعنى تاع هادي هي يو لي ان راه كومبري اونتر دو. ماشي، ندوزو لبتيت بي. قالك étudier la monotonie de la suite يو لي ان. دوك غندير سوا واحد الان ابارتيان لان. علاش؟ لان ان هي الدومين دو ديفينيسيون تاع لا سويت. دونك قلنا دونك لا مونوتوني كنمشي نشوف لا ديفيرونس تاع يو لي ان بلس 1 موا يو لي ان. قلنا شنو؟ شنو هي يو لي ان بلس 1؟ هي اف تاع يو لي ان موا يو لي ان. دوك غنمشي لديك اكس فيما لقيت اكس غنعوضها بيو لي ان. دوك عطينا يو لي ان او كاري بلس 4 لو تو على 2 يو لي ان. ما تنساوش نقصوا هاد يو لي ان هاد، هي اللي نقصنا هنا. دوك اش غندير هنايا؟ نحاول نرجع لو دينوميناتور كومون. دوك تعطينا يو لي ان او كاري بلس 4 ها هي فوا 1 داكشي علاش ما درنا والو موا
هادي يو لي ان فوا 2 يو لي ان غتعطينا هي 2 يو لي ان او كاري لو تو على جوج يو لي ان فوا 1 اللي هي 2 يو لي ان. مزيان دونك كاتا هي هنا يو لي ان او كاري موان 2 يو لي ان او كاري هي موان يو لي ان او كاري لو تو على 2 يو لي ان. ما تنساوش بان مونطرينا on a eu les n راه كومبري اونتر 2 و 3. دونك غنمشي ندير لونكادرومون تاع هادشي مزيان. دونك هنايا ما محتاجش لا 3 غنستعمل غير اخرى هادي ما غادي تفيدني فوالو. دونك يو لي ان راه سوبيريور ايكال 2 علاش ما درتش انفيريور ما غتنفعني هادي فوالو. شنو غندير باش نلقى يو لي ان او كاري. دونك هادشي بجوجهم هادشي راه سوبيريور ايكال 2 دونك هادشي بوزيتيف. دونك ملي غنرفع الاو كاري غندير هنا او كاري وهنا او كاري ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان لا فونكسيون اكس كاري كرواسونت على 0 بلس انفين. دونك تعطينا هنا 4 وتعطينا هنا ندير هنا يو لي ان او كاري. ما درت والو غير درت هنا او كاري او كاري. وعلاش ما قلبتش؟ لان هادشي بوزيتيف. مزيان شنو غندير هنا هادي يو لي ان غنرجع لان عندي هنا موان. دونك 4 موان يو لي ان او كاري كيدير هادشي انفيريور ايكال 0. دونك كيدير هادشي واخا اش ممكن نقولو عاوتاني هنايا كي دايره يو لي ان. يو لي ان راه سوبيريور ايكال دونك غتكون بوزيتيف غتكون ستريكتومون بوزيتيف. وغنضرب هنا في 2 دونك غتعطينا يو لي ان غتبقى ستريكتومون بوزيتيف. مزيان دونك اش غتلاحظوا هنا كي داير هنا النوميناتور هادشي نيجاتيف وكي داير هاد الدينوميناتور ستريكتومون بوزيتيف. دونك كيفاش غيكون هادشي كامل غادي يكون نيجاتيف. ملي كنقول نيجاتيف زعما راه انفيريور ايكال 0. دونك اشنو لقينا بان يو لي ان بلس 1 موان يو لي ان راه نيجاتيف. علاش؟ لان هنا نيجاتيف على ستريكتومون بوزيتيف غيعطينا نيجاتيف. هادشي بوغ توت ما تنساوش راه خدينا سوا ان بارتي ان. دونك بوغ توت ان بارتي ان. دونك شنو ولا الور دونك لا سويت يو لي ان ديما ملي نقولوا لا سويت ديرها اونتر بارونتيز عافاك اللي مديفيني ابارتيغ من 0 مالها اي ديكرواسونت. علاش؟ لان لا ديفيرونس يو لي ان بلس 1 موان يو لي ان نيجاتيف. مزيان نمشيو لبتيت سي. طريقه جديده عافاكم. بتيت سي قال لك اون ديدويغ كو لا سويت يو لي ان كونفيرجونت. مزيان دونك اش كتلاحظوا تما لا سويت كي دايره لا سويت اي ديكرواسونت. دونك اون يو لي ان مالها اي ديكرواسونت. مزيان اي اون بوغ توت ان ابارتي لان ما تنساوش راه عندنا يو لي ان كومبري اونتر 2 و 3. دونك هادي بوحدها نقدروا نقولوا بان لا سويت يو لي ان لا سويت اونتر بارونتيز لا سويت يو لي ان اي ماجوري بار 3 ونقدروا نقولوا بانها مينوري بار 2. دابا هنا ديكرواسونت دونك اشنو خصها باش تولي كونفيرجونت. غنمشيو للتيوريم دو لا كونفيرجونس مونوتون. شوفوا شنو كتقول لنا هاي التيوريم. اش كتقول لنا هي داك اللي بالليموني ولا الصفر لا ما عجبكش. اشنو كتقول لنا التيوريم بان توت سويت كرواسونت او ماجوري كتكون كونفيرجونت. هنا شنو ما عندناش هنا كرواسونت عندنا ديكرواسونت. دونك اشنو قالوا لنا في ليطوال الثانيه توت سويت ديكرواسونت مينوري اي كونفيرجونت. دونك هي ديكرواسونت. دونك غنقول سيتادير هنايا دونك يو لي ان مالها اي مينوري بار 2. علاش ما قلتش ماجوري؟ لان ما غتنفعني فوالو. دونك لا سويت يو لي ان راه ديكرواسونت او مينوري بار 2. دونك دابري لو تيوريم دو لا كونفيرجونس مونوتون راه كونفيرجونت. دو لا سويت يو لي ان مالها اي كونفيرجونت. تقدر تقول دو دابري تيوريم دو لا كونفيرجونس مونوتون. ويستحسن تكتبها باش هذاك اللي كيصح لك يعرفك راك طبقتي التيوريم دو لا كونفيرجونس مونوتون. ديما ملي تطبق شي بروبريتي ولا شي حاجه عندها سميه من الاحسن تذكرها. ما المهم يقدر تقول لي علاش ما كتبتيهاش انت ممكن. واخا نرجعوا لسميتو. دونك ندير هنايا التيوريم دو لا كونفيرجونس مونوتون.
مزيان. دونك مونطرينا بانها كونفيرجونت. اش يعني كونفيرجونت؟ شنو يعني كونفيرجونت؟ شنو هي كونفيرجونت؟ هي لا ليميت كون ان تونفير بلس لانفيني تاع يو لي ان ايكال واحد ل ابارتيان ل ار. شنو هي كونفيرجونت؟ هي لا ليميت اكزيست اي ابارتيان ل ار. هذه هي لا ديفينيسيون تاع كونفيرجونت. مزيان. دابا شنو خصني؟ غادي نابليكي البروبوزيسيون. الا رديتو لي بال البروبوزيسيون شنو فيها؟ خص تكون لا فونكسيون اف كونتينيو. مزيان. راه عندنا كونتينيو، خص يكون ليماج تاع اي انكلو دون اي، راه مونطرينا هاد. خص تكون لا سويت يو لي ان، خص هذاك التيرم الاولاني في هاد الحاله ان زيرو. عندنا ان زيرو في هاد الحاله هي زيرو. عندنا اي زيرو هي الى عقلتو هي 5 sur 2. 5 sur 2 راه ابارتي لانترفال. مزيان. عندنا يو لي ان بلس 1 ايكال اف تاع يو لي ان. مزيان. هادشي بوغ توت ان سيبيريور ايكال ان زيرو اللي عندنا في هاد الحاله هي زيرو. دونك قالوا لنا سي لا سويت او كونفيرجونت. لا سويت عندنا راه كونفيرجونت فير ال، خص تكون ديك ال ابارتي لاي. دابا شنو باقي خصنا نمونطريو بان ولا نفيريفيو ولا نقولوا بان هذيك ال هذيك لا ليميت راه ابارتي لهاد لانترفال. دونك كوم pour tout n appartient à n. شنو عندنا 2 inférieur égal à u li 1 و u li 1 براسها inférieur égal à 3. الوغ شنو دابا غندوز لا ليميت. دونك غندخل لا ليميت هنا ولا ليميت هنا. ملي كتدخل لا ليميت ما كيتغيرش لوردر. دونك لا ليميت بلس لانفيني تاع 2 غتكون inférieur égal لا ليميت بلس لانفيني تاع u li 1 وغتكون انفيني من لا ليميت بلس لانفيني تاع 3. مزيان. لا ليميت تاع 2 هي 2. غير رد البال الا كانت ستريكت، الا كانت هنا ستريكت ملي دوز العافاك ملي دوز لا ليميت خصك ترجع او ايكال. دونك في هذه الحاله راه كاينه او ايكال اصلا، خليها او ايكال. اشنو هي لا ليميت تاعي يعني هي ال. وشنو هي لا ليميت في بلس انفيني؟ علاش هنا كنقول لا ليميت في بلس انفيني؟ لان ما كايناش ان. فين غادي تقرب 3 راه غتقرب ل 3. شنو المعنى تاع هذه؟ هي ان ال راه ابارتيان لانترفال اي. مزيان. دونك كاع لي كونديسيون تاع لا بروبوزيسيون كاينين. دونك لا بروبوزيسيون قلت لنا الا كاين هادشي كامل، دونك فين كتجي الدور تاع لا بروبوزيسيون؟ الوغ دابا السؤال هو كيفاش نقول لنا في لا كيسيون كونفيرجونت. ها هي كونفيرجونت فير ال و ال راه بارتين لي كاع لي كونديسيون تاع واخا اون نشوفوا واش كاع لي كونديسيون كاينين. اون شنو اف ملا اي كونتينيو سور اي. مزيان. اشنو اخر؟ عندنا ليماج تاع اي تانكلو دون اي هي اللي مونطرينا في لا كيسيون 1. شنو باقي خصنا؟ عندنا يو لي ان زيرو. دابا عندنا ان زيرو في هذه الحاله هي زيرو. ما تنساوش هذه راه ايكال 5 سور 2 راه ابارتي لانترفال اي. مزيان. عندنا يو لي ان بلس 1 ايكال اف تاع يو لي ان. مزيان. شنو عندنا اخر عاوتاني؟ عندنا لا سويت يو لي ان راه كونفيرجونت. واشنو اخر؟ اذا عندنا داك ال الله مونطريناها راه ابارتي لاي. دونك لا بروبوزيسيون تقول لنا الور ال اي سوليسيون ولا لا سوليسيون دون اي دو ليكواسيون اف دو اكس ايكال اكس. دونك باش نلقاو ال هي السوليسيون تاع ليكواسيون اف دو اكس ايكال اكس. دوك شنو بقى لنا؟ غنمشيو نديرو الريزوليسيون تاع ديك ليكواسيون. دونك نديرو هنا ديتيرمينون ال. ما تنساوش راه ال هي لا ليميت بلس لانفيني تاع يو لي ان. وما تنساوش هادشي هاد ال هادي راه ابارتي لاي. مزيان. دونك اش غندير؟ غناخذ سوا اكس، غنمشي ندير لا ريزوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي. قلنا اف دو اكس ايكال اكس. مزيان. الوغ الهدف تاعي هو نلقى الحل. دونك ممكن نمشي غير بلي زامبليكاسيون. شنو هي اف دو اكس؟ اف دو اكس هي اكس كاري بلس 4 لو تو على 2 اكس ايكال اكس. مزيان. هاد 2 اكس غندير لها تجي. دونك تعطيني اكس كاري بلس 4 ايكال 2 اكس كاري. 2 اكس في اكس هي 2 اكس كاري. مزيان.
دونك عطينا هي x كاري بلس 4 موان 2 x كاري إيكال 0. مزيان 4 ها هي x كاري موان 2 x كاري هي موان x كاري إيكال 0. مزيان هادي راها ايدونتيك روماركابل. دونك هي 2 موان x لو تو فاكتور تاع 2 بلس x إيكال 0. دوكا تعطينا 2 موان x إيكال 0 و 2 بلس x إيكال 0. دوك هنا غتعطينا 2 إيكال x اللي هي x إيكال 2 و x إيكال موان 2. ما تنساوش راه خدينا x ابارتيان ل i. هاد موان 2 راه نابارتيان با ل i. دوك غتبقى لنا غير x إيكال 2. الوغ ولا دابري لا بروبوزيسيون هذيك لا بروبوزيسيون ما عندهاش سميه. دوك اش غنقول هنا دو لا ليميت بلس لانفيني تاع u لي ان اللي هي ال ايكال شحال ايكال ال هي لا سوليسيون تاع هاد ليكواسيون في اي. شنو هو لا سوليسيون تاع هاد ليكواسيون في اي؟ هو 2. دونك ال ايكال 2 ونتمنى هادشي يكون مفهوم. غير واحد الرومارك عافاكم، ملي تكون عندنا شي سويت كتفيريفي لي كونديسيون تاع هاد البروبوزيسيون هادي. ملي تكون شي سويت كتفيريفي هاد لي كونديسيون هاد لي كونديسيون كاملين. بالنسبه ملي تبغي تدوز ملي تبغي تشوف لا مونوتوني تاع لا سويت، كندوي في لا سويت الا كانت كتفيريفي هادشي من طبيعه الحال خص تكون اف دو اي انكليدون اي، خص تكون ديك اولي ان زيرو ابارتيان ل اي. صافي دوك تبعوا معايا فيكم واحد الملاحظه من الاحسن تبقاو تلاحظوها. هي سي الا كانت اف اي ستريكتومون كرواسونت. دو معايا شوف ستريكتومون كرواسونت اشنا هي لا مونوتوني دو u لي ان تاع لا سويت. دونك ملي كتكون هاد لا سويت هاد لا سويت u لي ان مديفينيها بهاد u لي ان بلس a ايكال اف تاع u لي ان وتكون اف ستريكتومون كرواسونت. دونك اشنا هي لا مونوتوني تاع u لي ان؟ ساهله باش تعرف، غتمشي تقارن u لي نفترضوا لا سويت باديه المهم الترم الاولاني مع الترم الثاني. بحال دابا في هاد ليكزومبل هذا لا سويت باديه من زيرو، غتمشي تكومباري u لي زيرو مع u لي واحد. الا كانت لا سويت باديه من واحد غادي تقارن u لي واحد مع u لي دو. صافي دوك اش غتقارنها؟ غتقارن هذوك جوج لي تيرم تاع لا سويت. نفترضوا لا سويت باديه من زيرو، الا كانت باديه من 3 غادي تكومباري u لي 3 مع u لي 4. صافي هذوك جوج لي تيرم الاولانيين الا كانت u لي زيرو انفيريور من u لي واحد دونك لا سويت. ولكن ردوا البال خص تكون هذه سي عافاكم، ردوا البال سطروا على هذه، خصها تكون اف ستريكتومون كرواسونت. الا كانت u لي زيرو انفيريور و لي واحد غادي تكون u لي ان كرواسونت. وإلا كان العكس، وإلا كان u لي زيرو هو اللي كبير من u لي واحد غادي تكون لا سويت دي كرواسونت. علاش عطاتكم هادشي هذا؟ لان باش نيتيدي لا مونوتوني الا كانت اف ستريكتومون كرواسونت نقدر نستعمل الريكيرونس. ولكن شنو هو الشرط عندكم؟ هو هذا، هو خص تكون اف ستريكتومون كرواسونت. اش غادي دير؟ غدير دوك انت هنا الا كانت اف ستريكتومون كرواسونت غادي تمشي انت تشوف اش من حاله هنايا. الا كانت هذه غتمشي تقول مونطرون بار ريكيرونس كو بوغ توت ان ابارتيان لان. دابا انت نفترضوا هذه الحاله دونك صافي عرفتيها راه كرواسونت. دونك شنو هي الديفينيسيون تاع كرواسونت؟ هي u لي ان بلس 1 غتكون سيبيريور ا u لي ان. غتحاول تمونطري هذه بالريكيرونس. دونك راه عندك الفيريفيكاسيون. شنو بقى لك؟ الفيريفيكاسيون راه باينه هي هذه. اشنو بقى لك؟ بقى لك ليبوتيز. اش غدير؟ غادي تسيبوزي بان u لي ان انفيريور من u لي ان بلس 1. واشنو خصك تبين؟ اشنو خصك تبين؟ اي مونطرون كو خصك تمونطري بان غتمشي لهادي فيما لقيتي ان غتعوضها بان بلس 1. دونك غتلقى بان u لي ان بلس 1 انفيريور هادي خصك تمونطريها. ملي غنعوض هنا ان غنعوضها بان بلس 1 هي، وهنا غنعوض غير ديك الان قلت لكم ان فيما لقيتي ان غتعوضها بان بلس 1. دونك شحال عطاتك؟ عطاتك ان بلس 1 بلس 1 اللي هي ان بلس، عطاتك ان بلس 2. صافي دونك اشنو غندير باش نلقى هذه؟ دابا انا دي سيبوزيتها غادي نسيبوزيها، غندخل هنا اف وهنا اف. صافي
غندخل هنا اف وهنا اف. كي دايره اف راه ستريكتومون كرواسون، دونك ما غيتغير والو. دونك تعطينا هنا اف تاع يو لي ان انفيريور من اف تاع يو لي ان بلس 1. اشنو هي اف تاع يو لي ان؟ راه هي يو لي ان بلس 1. وشنو هي اف تاع يو لي ان بلس 1؟ راه هي يو لي ان بلس 2. دونك انت مونطريتي هادي وصافي، انت مونطريتي بار ريكورونس بان لا سويت يو لي ان راه ستريكتومون كرواسون كرواسون. وإلا كانت هاد الحاله بنفس غير هنايا، حيت انت ملي كنقول لك هادشي كتقرا هنايا راه كتعرف لا سويت واش كرواسون ولا دي كرواسون. دونك اشنو بقى لك؟ بقى لك غير هنا تعرف شنو هي الديفينيسيون. الا كانت كرواسون غتمونطري هادي بالريكورونس، كيفاش غادي تمونطريها؟ غتدخل اف و اف وانت لقيتي هادي. وإلا كانت دي كرواسون غادي تحاول تمونطري هنا، غتكون هنا يو لي ان سوبيريور ايكال يو لي ان بلس 1. بنفس الطريقه غتدخل هنا اف، غادي تغير غير الترتيب هنا. الترتيب ملي غتدخل اف ما غاديش يتغير. علاش؟ لان اف ستريكتومون كرواسون. داكشي علاش شكون اللي كيتحكم في لا مونوتوني هي هذوك جوج تاع لي تيرم الاولانيين. في لا فيديو الجاي ان شاء الله قلت لكم غادي نخدم معكم ليكزيرسيس 1، غادي نيتيديو ديك لا سويت ب 3 ميثود ديفيرونت. لا ميثود البروميير ميثود، الدوزيام ميثود والتروازيام ميثود. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.